السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد من دروس زيدني اكاديمي. اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله لا دوزيام بارتي في ال 293 دي. كنا شفنا ديجا كان ان موتور كيدور لينا في لي دو سونس. قلنا في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا دو موتور كيدوروا في لي دو سونس افيك فارياسيون ديال لا فيتيس. بون ندخلوا لوجيسيال ايزيس ديالنا. كان ديجا عندنا هذا هو الكابلاج. كان عندي هذا الموتور كيدور في لي دو سونس كيتسنى شويه. فهاد الابليكاسيون هادي غنحاولوا نديرو دوزيام موتور يدور حتى هو في لي دو سونس في لا بروميير بارتي، ومن بعد نشوفوا كيفاش نفاريو لا فيتاس ديالنا ان شاء الله. بون نوقف لا سيمولاسيون نعاودها من الاول. نجي ناخذ لو موتور لو دوزيام موتور. قلنا chaque موتور عنده واحد لا كولون ديالو. pour le moteur 1 عنده الاوتبوت 1 اوتبوت 2 input 1 input 2 وعنده الانابل 1 والفي اس اس والفي اس لي جي ان دي هذوك كيكونوا ديجا ديما. دونك لو دوزيام موتور غادي نكابليو مع الاوتبوت 3 والاوتبوت 4 ونكابليو لي انبوت 3 و 4 مع الاردوينو. دونك نديرو باغ اكزومبل مع 8 9 والانابل حتى هو نعطيوه 5 فولت. نجي البروغرام ديالي هو ديجا انا عندي مكتوب. في الاول ديكلاريت لي فاريابل، ديكلاريت لي بي ديال الاردوينو. انت افون موتور 1 يعني الموتور 1 عنده سونس افون عنده سونس اريير، والموتور 2 عنده سونس افون عنده سونس اريير. في الفويد سيت اب ديكلارينا كوم لي سورتي عفوا ديكلارينا لي بين ديال الاردوينو كوم لي سورتي، يعني ديكلارينا لي سونس كاملين سو سون دي سورتي. في الفويد لوب درنا لي كونديسيون. نشوفوا الفويد لوب كيفاش درنا. ديجيتال رايت افون موتور هاي، يعني الموتور 1 لو سونس افون ديالو غيكون هاي ولو سونس اريير غيكون لو يعني زيرو. درنا ديجيتال رايت افون موتور 2 حتى هو هاي ولو سونس اريير لو بوندون 4 سكوند. وبقينا كنديرو فهاد لي كونديسيون. دونك نفيريفي لو كود ديالي راه ديجا نفيريفيي. نشد اللين حتى للسي دير لي كونترول سي. نجي للاردوينو ديالي كليك دو فوا نحيد داك البروغرام اللي ديجا كان وندير بروغرام جديد. نديماري لا سيمولاسيون. كيف كنلاحظ عندي لي دو موتور كيدورو في بروميير سونس. لاحظناهم هنا راه كيدورو لنا في لي سونس اوبوزي يعني متعاكسين مع بعضياتهم. دونك هاد لابليكاسيون خدمات. شفنا لي دو موتور كيدورو في لي دو سونس افيك اون غروند فيتاس، يعني الفيتاس كونستونت ما كتبدل ما كتفاري ما والو. نحاولوا نديرو مثلا لو موتور 1 يدور لينا بواحد الفيتاس قليله والموتور 2 يدور لينا اون غروند فيتاس. مالي غير نمشي للبروغرام ديالي هو اللي غندير فيه هادشي. قلنا ملي كنبغيو لي موتور يدورو في لو غرون فيتاس كنديرو الانابل كنكابليوها مع 5 فولت. دونك كنعطيوها الماكسيمال ديال الاردوينو. الماكسيمال ديال الاردوينو سي 5 فولت. دونك كيدور لو موتور بالماكسيمال ديالو افيك غروند فيتاس. الا مشينا للبروغرام ديالنا غادي نديكلاريو غنديكلاريو لي زينابل. نحيدو هادو. ديكلاريت انت انابل 2 انابل 1 عفوا و انابل 2 ديكلاريتهم في البين 11 والبين 12. علاش ديكلاريتهم في البين 11 و 12 بالضبط؟ حيت عندي لي بين 11 و 12 سو سون دي بين بي دبليو في ام، يعني عندي الحق نفاري لا سورتي. نقدر نخرج لهم سورتي صغيره سورتي كبيره 1 فولت 2 فولت اكسيتيرا. نزيد البروغرام ديالي غادي نديكلاريهم حتى هما كوم دي سورتي. بين مود انابل 1 اوتبوت و انابل 2 اوتبوت. نجي للفويد لوب ديالي. انالوج رايت هنا كنا كنديرو ديجيتال رايت حيت كان ديجيتال. قلنا ديجيتال ولا نيميريك ولا توتوريان يا كتخرج 0 يا 1، ولكن في الانالوجيك كنخرجو دي فاريابل. دونك الا لاحظنا هنا ما ديرش هاي وما ديرش لاو، دير 100 يعني 5 فولت هي 255. كيف قلنا لا طاي ديال قلنا لا طاي ديال بين ديال لي بي دبليو في ام وما 255، يعني هذه كتساوي لينا 5 فولت.
دونك 255 كتساوي لنا 5 فولت، دونك راه الموتور غادي يدور لينا بالماكسيمال ديالو، ولكن 100 تقريبا كتساوي لنا تقريبا 2 فولت، تقريبا ماشي كتساوي، ولكن تقريبا كتساوي 2 فولت. دونك هنا عفوا 100، دونك هنا غيدور ليا بواحد لا فيتاس قليله، وهنا غيدور ليا اون غروند فيتاس، يعني الموتور 2 غيدور لينا اون غروند فيتاس، الموتور 1 غيدور لينا بتيت فيتاس، ماشي بتيت فيتاس ولكن تقريبا النص ديالو. نمشيو للانالوج، درنا لا ميم شوز، درنا انابل 2 غيدور لينا ب 100، هنا عكسناهم، انابل 2 غيدور لينا ب 100 وانابل 1 غيدور لينا 255. نفيريفي الكود ديالنا، الكود هو فيريفي، نجي اللين ديالي كونترول سي. دونك قبل ما نلوح البروغرام في الاردوينو خاصني ندير واحد الموديفيكاسيون اللي هما هاد لي زينابل هادو، خاصني نديرهم في البي دبليو في ام، يعني ما نبقاش نعطيهم 5 فولت كامله. قلنا انابل 1 في البين مثلا نديرو 11، دونك نجي نحيد هاد البروغرام وندير بروغرام جديد، ولا عفوا لين جديد، ونديماغي لا سيميلاسيون ونجي نشوف. الا لاحظنا لو دوزيام موتور كيدور لينا بواحد لا فيتاس قليله، والموتور البروميير موتور كيدور لينا فيتاس كبيره. دونك هما وقفوا بجوج، من بعد غيتوبوز هادشي، لو دوزيام موتور هو اللي كيدور لينا بإن غروند فيتاس، و لو بروميير موتور هو اللي كيدور لينا إن بتيت فيتاس. بون كيف كنلاحظوا هما كيدور لينا في لي دو سونس مع فارياسيون ديال لا فيتاس. نقدروا نزيدو نفاريو لا فيتاس كيف ما بغينا، على شرط اننا نمشيو للبروغرام ونديكلاريو هادشي. خاصنا نعرفو مثلا راه 255 اللي هي 5 فولت، حيت قلنا لا طاي ديال لي 13 بين اللي هي 2 على بويسونس 8. دونك الا بغينا نديرو دي موديفيكاسيون مالينا غير نفاريو هذاك لو نومبر ديسيمال ويبقى يفاري لينا معاه لا فيتاس. ولي زينابل بيان سيغ خاصهم يكونوا في لي بي دبليو في ام، يعني في لي بي اللي فيهم شرطات. بون ابليكاسيون سالات هنا، نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان في هذا الكور هذا. بيان سيغ هذا الكور هذا غينفعكم بزاف في لي بروجي ديالكم. اللي عنده شي مشكل سواء في بروجي سواء في الكود ولا شي حاجه، ما عليه غير يخلي لي ميساج ولا كومونتير، غادي نكون سعيد باش نجاوبكم ان شاء الله.